سلام بالغاليات، واش راكم؟ ان شاء الله يا ربي كامل تكونوا لاباس وتكونوا في احسن الاحوال. طمنوني عليكم، ان شاء الله يا ربي كامل تكونوا في صحه جيده وكامل تكونوا متهنيين. طليت عليكم بالفيديو تاع نهار اليوم، ان شاء الله يا ربي تكون طله خفيفه ظريفه عليكم. جيتكم باوراق الخريف البريستيج اللي راهم دايرين حاله في الانستغرام. انا جاتني عليهم طلبيه تاع 130 بوكي، حبيت نشاركها معكم. الفيديو تاع نهار اليوم حبيت نشارك معكم هذا البوكي، يعني الطريقه تاعو كيفاش نخدمه وشنو هما الالوان اللي نحتاجهم وشنو هما الادوات اللي نحتاجهم. برك تبعوا لا فيديو للاخير. هذا البوكي تقدروا تقولوا بلي طلبوه مني بزاف متتبعات. كاين اللي طلبوا مني هذا البوكي اوراق الخريف البريسيج، وكاين اللي طلبوا مني اوراق الخريف العاديه. ان شاء الله يا ربي اليوم نحط لكم هذا الفيديو، وخطره اخرى نحط لكم اوراق الخريف اللي تجي عاديه، يعني تجي شكل ورقه برك. المهم هذا البوكي يصلح فوق مقروط اللوز، يعني لانه الزبونه تاعي راح تحطه فوق مقروط اللوز. كما يصلح ثاني على الجنب تاع الكعيكات، كما تقدروا ديروه فوق حبه المخبز اللي تكون الشكل تاعها اوفال، وتقدروا ديروه ثاني فوق حبه الصابلي، يعني كيما تحبوا نتوما. يعني التزيين تاعو راه يخرج مع كلش. تبعوا برك لا فيديو للاخير، ان شاء الله يا ربي دوك تستفادوا منه. راح نشارك معكم بزاف اسرار يعني في هذا الفيديو. ما تنسونيش برك اللي مش مشتركه تشترك، واللي ماشي فعل الجرس تفعل الجرس، وكثروا لي من اللجام والتعليقات المليحه. وهنا اول حاجه نروحوا للادوات اللي راح نستعملوها في هذا البوكي. اول حاجه عندي هنايا عجينه لاكامباست، انا هنايا خدمتها في الدار. كيفاش تحصلت على هذا اللون؟ كانت عندي العجينه الصفراء وزدت لها غير شويه، يعني نقطات برك من العجينه الحمراء، تحصلت على هذا اللون. يعني يبقى اللون هنايا البرتقالي، تحبوه بالدرجات، يعني تحبوه قوي بزاف ولا تحبوه كيما هكذا، يعني فونسي ولا كلير. انا هنا المهم عندي عجينه صفراء زدت لها شويه من الاحمر، تحصلت على هذا اللون. عندي اكيد السلك اللي ديما نستعملوه في البوكي، يعني الحاجه اللي تكون فيها البوكي نستعملوا فيها السلك، واكيد يكون مقطع كامل قد بعضها. وعندي اكيد هذا الطابع. هذا الطابع شوفوا البنات، بالنسبه لبنات سطيف بنات العلمه ما راحيش تلقاو هذا الطابع، لانه انا راهو جاني من البويره. جبتوا لي حبيبتي ام سيدرا اللي نقدم لها تحيه كبيره كبيره، كانت شاطت معايا على هذا المول. يعني انا حوست في سطيف كامله ما لقيتوش. نتوما تقدروا يعني ديروا له كابتير هكذا، بالكش يوفروا لكم اصحاب المحلات كيما سميره تيفي تاع سطيف، وكيما قصر الحلويات اللي راهو في العلمه تول بكير زاير، ممكن يوفر لكم هذا المول. وهنا نبداو مع بعضنا في طريقة تحضير هذا البوكي. أول حاجة نحط البونجة تاعي كيما هكذا، ونطرح العجينة تاعي كيما مالفا نقول لكم. ما ديروهاش رقيقة خلاص راح تعبكم في الخدمة، وما ديروهاش خشينة بزاف، ديروها في المتوسط. نطبعها بهذا الطابع اللي خاص بالريشة هكذا، نطبعهم كامل. انا هنا درت كونتيتي كبيره، راني كنت نطبع ونحط يعني نحطهم كامل تحت ساشي هكذا باش ما يديروا قشره، ما ينشفوا معايا، ما يتعبوني. يعني هنا راني غير باش نعتلكم برك، بصح الكميه تاعي الكبيره راني نطبع حطيتهم كامل تحت ساشي. ومن بعدها باش بديت نحط لهم السلك. بالنسبه للسلك كيفاش نحطوه في الريشه هذه؟ اول حاجه بالنسبه للمبتدئات ننصحكم كنصيحه، هذا السلك حطوه في الغراء الغذائي، ومن بعدها حطوه داخل الريشه. كيما شفتوني نحل الريشه بصباعي كيما هكذا، وهنا نحاولوا نحافظوا على الشكل تاع هذاك التشرشيف هذاك اللي منا ومنا. يعني راهو المقصود في هذا البوكي غير هذاك التشرشيف. على بها انا حوست على الطابع في سطيف كامل ما كانش، يعني قلت لكم اضطريت اني جبته من البويره. يعني جبتوا لي صديقتي وحبيبتي ام سيدرا اللي ديما واقفه معايا. والله بعثت لي البنات، بعثت لي زوج، ايماجيني بعثت لي زوج، واحد ديجا تودر لي مع شركه التوصيل، وزاد لحقني الثاني. شوفوا هنايا كيما راكم تشوفوا، نهز هذيك الريشه تاعي نعاود نبسطها شويه هكذا من فوق باش نتحصل عليها تجي واقفه، ونحطها في البلاطو تنشف على الاقل ليله كامله. البلاطو تاع البيض تاع الكرتون، يعني باش تعطينا هذاك الشكل تجيكم كشغل واقفه، ما تجيش مسطحه. ان شاء الله يا ربي تكونوا راكم فهمتوني المعنى تاعي. هنا نزيد معكم واحده اخرى، هاني حليتها. حاولوا تحافظوا على هذاك الشرشيف اللي يجي منا ومنا على الحواشي، ما تقيسوهش. ونحطها في هذاك المول تاع سيليكون باش تعطيني هذوك الخطوط تاع الريشه، ونحطهم ينشفوا.
وهنا بعد ما كانوا نشفوا معايا ليله كامله، بعد ما حليتهم كامل بهذيك الطريقه اللي نعتها لكم، دوك هنايا حطيتهم نشفوا كامل في البلاطو تاع البيض. ودوك راح نجي ندير لهم الديكرادي، يعني هكذا نديكراديهم باش نتحصل على الالوان تاع الخريف. عندي هنايا بالنسبه للداست عندي اللون الاصفر واللون البني، هذا بالنسبه للداست. وعندي هذاك اللون اللي راكم تشوفوا فيه اللي يجي في الغوز، راهو تاع الملون تاع الشوكولا، بصح يصلح عادي، يعني نقدروا نديكراديو بالالوان تاع الشوكولا ولا تاع لي ماكارون، بصح ما نكثروش بزاف. واذا شفتوا اللون جاكم فونسي بزاف تقدروا ديروا له شويه تاع نشا. هذه بالنسبه للالوان الاخرى. اما الداست يعني ما تكثروش بزاف، يعني البانسو تاعكم كي تجيو داستيو به اي ورده، يعني ماشي شرط هذا الريشه، اي ورده ولا حاجه ما تملاوش البانسو تاعكم، ولا ديما انفضوا البانسو تاعكم باش تحصلوا على درجه تاع اللون اللي راكم حابين نتوما. اول حاجه نهز الريشه تاعي كما راكم تشوفوا هنا، كل ما تكون يابسه راح تساعدكم في الخدمه. انا هنا راهي يابسه تطرطق، ندير لها الداست الاصفر ونزيد لها شويه من الغوز باش هكذا نزيدوا شويه في الدرجات تاع الالوان ونشابهوها الالوان الخريف. ونزيد لها شويه على الحواشي، نديروا لها الداست البني هكذا، ونزيد لها شويه في القلب. على انا درت هنايا على حسب طلب الزبونه. هي متتبعه ونقدم لها تحيه كبيره ثاني، يعني متتبعات توعي ما شاء الله الحمد لله. دارت معايا جاست، هي على بالها وانا على بالي، نقدم لها تحيه وان شاء الله يا ربي تكون تشاهد في هذا الفيديو. هكذا نداستيهم كامل بهذه الطريقه. انا هنا شوفوا كيما راكم تشوفوا هكذا نكمل كامل الكميه اللي عندي، يعني كامل نداستيهم بهذه الطريقه. بالنسبه للاخوات اللي يقدروا يقولوا لكم ساجده يدينا الوقت، عادي يعني مادام خدمه كيما هكذا يعني تخدميها، خيركم من عمل عملا واتقنه. يعني الانسان كي يخدم خدمه كيما هذه ما يشوفش راح يتعب ولا تديلو اليد ولا حاجه، المهم يتقنها ويرضي يعني يرضي الزبونه مادام دارت فيا ثقه وكلش، يعني نخدم لها حاجه على اكمل وجه. بالنسبه لبنات الداست ما هضرت لكمش عليه، بالنسبه لبنات الولايه سطيف كامله راه متوفر داست وبسعر بزاف هايل. اللي حبت يعني تكوموندي دوك نخليكم رقم الهاتف في تعليق المثبت ونخليه لكم في صندوق الوصف، عيطوا في التليفون راح يوفروا لكم كميه كبيره من الداست وباسعار معقوله، يعني خير من الاسعار اللي راح تلقاوها منا ومنا. اما البنات الاخرين يعني اللي خارج الولايه ويستعملوا الداست بزاف، الى عاد فوق 3 قرع نقدروا نوفروا لكم توصيل لجميع الولايات ان شاء الله. هنايا شوفوا نداستيهم كامل بهذيك الطريقه اللي نعدت لكم كيما راكم تشوفوا. دوك راح نجي نشكلوا البوكي، يعني هكذا باش نشكلوا البوكي بعد ما نداستيوهم كامل. انا هنا غير باش نعت لكم برك باش ما يجيكمش الفيديو طويل بزاف ويكون لكم ممل، يعني هكذا نحب ما نشتيش نسرع لكم بزاف المقاطع باش تفهموني واش راني نهضر. وسيرتو كيما دوكا بنات بزاف تعلموا من القناه الحمد لله، هكذا زيدوا يعني زيدوا تعلموا حوايج اكثر. قادره نكون نسيت حاجه ما شرحتهاش ولا فكروني برك في التعليقات اكيد راح نجاوبكم. شوفوا هنا كي نجملهم كيفاش نتحصل على هذا البوكي. شوفوا والله المنظر تاعو هايل هايل بزاف، يعني قلت لكم نقدر نحطوه فوق حبه مقروط اللوز، كيما تقدروا ديروه على الجنب تاع الكعيكات، كيما تقدروا ديروه على صابلي او مخبز يكون شكل تاعو اوفال، مام الدائري يصلح عادي. شوفوا هنا اللاصق انا هنا درت الابيض، وهذوك الحبات تاع الكاستيل وكلش التشكيل تاعهم درتها معكم مره، يعني بالسلك نيميرو 4 وتشريوا هذوك الحبات تاع الكاستيل برك وتدخلوا الحبه وتبرموها. هذا مكان تحصلوا على هذا الريشات. شوفوا هنا الريشات كي تجيو تجملوهم هكذا باش نتوله، كي تجيو هذوك الريشات تجملوهم ما ديروهمش فوق بعضها، ديروا واحده فوق واحده، يعني واحده تجي شويه اكثر منها والاخرى تجي قل. وهنايا كي تخلصوا لي بوكي تاعكم كامل بهذه الطريقه ضروري انكم تقصوهم هكذا من التحت باش يجي الشكل تاعهم مفيني مليح هكذا بهذه الطريقه. انا هنا درت الكميه هذه غير باش نعتها لكم. هذو هما الاشكال اللي تحصلت عليهم، هذو هما لي بوكي اللي تحصلت عليهم.
وهنا حبيباتي يعني اللي بوكي شوفوا بعد ما نتحصلوا على كامل هذوك البوكي ونكونوا قطعنا هذاك الزائد، نجيبوا هنايا هذا الجولد والميتاليك هذاك تاعو، ونحطوا يعني شويه على الحاشيه نلونوا هذاك اللاصق كيما راكم تشوفوا. نتحصلوا على بوكي بريستيج حاجه هايله في الحقيقه. البنات كي تهزوه وتحطوا في يديكم يعني ما تشبعوش من المنظر تاعو. مام الجولد هذاك الميتاليك تاعو راهو متوفر البنات ويعني بسعر مليح هكذا بهذا الطريقه. وهنا بعد ما كملت كامل الكميه اللي عندي دوك راح ندير لها اللمسه الاخيره اللي هي الجولد، يعني ندير لها شويه تاع جولد هكذا على الحاشيه الاخيره كيما راكم تشوفوا هكذا باش نمد لها لمسه يعني تجي باهيه وتجي مليحه ويتغطى هذاك اللاصق. وهنا قبل ما نخملهم لازم حتى ينشفوا شويه من الجولد باش هكذا نحطهم في العلب تاعهم. وهنا حبيباتي هذا هو الشكل النهائي تاع لي بوكي تاعنا تاع نهار اليوم. ان شاء الله يا ربي يعجبكم، نتمنى يكون عجبكم هذا البوكي واستفدتوا من الفيديو كامل واش كنت نهضر المعلومات اللي عطيتها لكم. واذا نسيت معلومه سامحوني يعني مانيش قاصده والله. اذا نسيت معلومه خليوا لي برك في التعليقات، اكيد راح نجاوبكم تعليق كيما مالفا. واذا ما جاوبتكمش اعرفوا بلي ام ساجده مانيش قاعده ولا حاجه، لانه عندي مسؤوليات كبيره بالنسبه للناس اللي عيطوا في التليفون وما رانيش نهز كلش. والله عندي مسؤوليات يعني كبيره. ان شاء الله يا ربي على بها ما رانيش نحط في لي فيديو، ان شاء الله في الايام اللي راهي جايه نعود نحط لكم لي فيديو هكذا ونجاوب على تعليقات تاعكم، وراني نقرا في التعليقات يعني طلباتكم راهم كامل عندي برك، يعني راني ندير بشويه لانه المونتاج والتصوير بالنسبه لي انايا يعني شويه صعيب. ان شاء الله يا ربي في الايام القادمه نعود نحط لكم لي فيديو اي حاجه تحتاجوها. هنا راني لميت لي بوكي تاوعي كامل، واش كانت كوموندات الزبونه ثاني كوموندات في اللون الابيض لميتهم كامل ودوك نبعثهم لبجايه. وهنا انتظروني في الفيديوهات اللي جايه ومع السلامه.